لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سرمدي أزلي أبدي دهري لا أول له ولا آخر له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا ووكيلنا وكفيلنا ونذيرنا وبشيرنا ورؤوفنا ورحيمنا وكريمنا مولانا ملجانا وأوانا محمدا صلى الله عبده ورسوله. وقال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بدون لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. وقال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه أزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم ورسوله. وقال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم أيد الإسلام والمسلمين بإمامك من العدل. اللهم أيد الإسلام والمسلمين بإمامك من العدل. اللهم أيد الإسلام والمسلمين بإمامك من العدل. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم. أوصيكم الله بتقوى الله عز وجل في السر والإعلان. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه وذرياته وآل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. پہلے اگلی صاحب مکمل کرو پھر بھائی.